السلام عليكم خوتنا الجزائريين. الاحداث الاخرى اللي تقول على رياض فتحوا لهم بيرو هنايا ومكتب تمثيل، انا ما نعارضش هاد الامر، ما نعارضوش. بصح هذا ماشي معناتها افتح المروك وخلي المراكا يدخلوا، ولا معارض تماما يكون مروكي في الجزائر. لازم يغلقوا الفيزا وتغلق المروك الى ابد الابدين، ما يدخلوش مراركا. l'ADN تاعنا ما يتخلطش ب l'ADN تاعهم. بصح تقول لي واش هاد التناقض، تفتح تمثيلية هنايا تاع ريف ما اعتبروهش مروك على كل حال، والريافه ماشي كاع ريافه، بمعناتها كاين ريافه مع المخزن. En plus الريفي ما يدخليش من المروك، لان اللي يدخل المروك ماهوش ريفي، يدخل لي ماهوش معارض. ريافه اللي معروفين اللي هاربين l'Europe ويجوا من l'Europe، اما مع المروك فرض الفيزا يا خويا. ما تحكيليش كاع الحكاية هذه تاع منا وش ما كاش تناقض. Bon نزيدو نهضروا على اللي درتها l'image هذه تاع المروكي، لو منظمة العفو الدولية، القمع والاستعباد في الجزائر، طوابير العبودية وقمع الاعتقالات، خرطي في خرطي. المراركة لازم حنا toujours حنا هو l'objectif تاعهم. هذا مروكي، عطيت لكم مثال تاع مروكي من المراركة. jamais تشوف جزائري يدير عنوان هكذايا، الجزائري toujours يدير مقاربة رد الفعل، اما هما direct يهبطوك باش هما الشعب تاعهم يرضى بالعبودية. المهم الملتقى راني مزروب شوية، la prochaine صح.